لا حول ولا قوة إلا بالله، لك شو هاليوم هاد؟ يلا يلا. عصام شايفك هون؟ مصيبة مصيبة يا أخي، مصيبة. مصيبة شو؟ أبوك. شو بو أبوك؟ أبوك طلق أمك. شو؟ طلقها؟ وقلعها من البيت كمان. وين أمك هلا؟ فوق عم تضب أواعيها. لك تعا، وين رايح؟ بدي روح شوفها. أخي مشان الله اطلع لعندها، إخواتي ومرتي فوق عم يهدوها. طيب هلا شو بدنا نساوي؟ أبوك قال لي لا تخليها تطلع من البيت، وهي راكبة راسها إلا بدها تطلع. لا إله إلا الله، مصيبة. معلش يا أخي، ما زال قال لك أبوك خليها بالبيت، معناتها بده يرجعها. إيه بده يرجعها، بس ليش تخانقوا؟ والله ما بعرف، ما بعرف. لكن أنا رايح لعند أبوك أفهم منه شو صاير وراجع لك. ماشي أخي ماشي. كانت باطلة ومحولة أكلة الحراق بإصبعه. الله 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 لا يسامحك، الله لا يوفقك. لك شو هاد؟ لك شو معتل شو جانن؟ الله يصبر أبوه عليه هيك على طول. يا أبي أنا هلا بدي أفهم ليش، هلا بدي أفهم ليش يا أبي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أبي معتز أنت روح على البيت هلا، روح لا تخلي أمك تطلع من البيت. بس هذا اللي بدي إياه منك، روح يلا. لك أبي شو عم تساوي؟ يا أبي أنا راح يطلع عقلي، هلا بدي أفهم ليش. ولك أنت مجنون، أنت بدك تفضحني بالحارة، يخرب بيتك من حالك. عم أقول لك روح على البيت، روح على البيت، لا تخلي أمك وأخواتك يطلعوا من البيت بنوب، فهمت؟ لك يلا ليش واقف بتصل؟ لك روح. السلام عليكم. السلام عليكم ابو حاتم. الله معك. شلون شاياتك ابو حاتم؟ بايتين. ايه قلنا الله. يا عمو مشان الله ببوس ايدك لا تروحي، لا تخلي ابي يدوج علينا اكثر ما انه ضايج، ببوس ايدك لا تروحي. ابوك هيك بده. يا ما هو قال لي اذا بتطلعي من البيت تيطربق الدنيا فوق راسي وراس عصام. ليش انتو شو دخلكم؟ مو هو اللي طلقني وقلعني؟ يا مو مشان الله اسمعي الكلمة، من غير شيء ابي دمه فاير. ها بيعمل عملته وبيرميه عليكم. يا عمو كرمال الله ارجعي، مشان الله ارجعي يا عمو، الله كرمالنا يا عمو. خلص راجع، بس بتقولوا له ما لهم فوتي على هالبيت. خلص يا عمو، أبي ما رح يخليكي إلا رايقة. شو عم قول؟ خلص ما بيصير إلا اللي بدك إياه، فوتي اشلحي بلايتك. بتفهم أبوك وبتقول له فوتي لهون ماله. إيه روقي يا عمو، روقي مثل ما بدك. هلا عن حق عم تحكي أمك؟ ما بعرف ما بعرف، بس هلا بتروق لما بتشوف أبوك جاي هو والشيخ. يلا أخي هلا أبوك بكون عم يستنانا ومقروق كتير. الله يسترنا من هالنهار.